هاي. يلا ابراهيم دياز يختار المغرب حسب التقارير الصحفيه، وكان عندنا السبق كابتن السبق نعم الصحفي نعم. بعد مداخله محمد مقروف سي محمد المستشار مقروف. والناطق الرسمي باسم الجامعه الملكيه المغربيه الاسبوع الفارط. وقال انه ابراهيم دياز يختار المغرب، لكن يبقى فما مشكل تاع ريال مدريد اللي لا يحبذ ان يشارك اللاعب في كاس افريقيا للامم رغم انه ما يلعبش برشا. تصريح يهز العالم وجديد للأمير دولة قطر في أول ظهور له يدعم إبراهيم دياز من أجل تمثيل هذا المنتخب وينتصر للجميع. قبل أن نبدأ في سرد هذا الخبر الحصري ونعلم تفاصيله جديدة، عطروا فمكم بذكر الله وصلي وسلم على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلوات والسلام. بعد تداول نشطاء على منصة الإكس والإعلام العربي خبر مفاده بأن السيد والد الركراكي في اجتماع سري مع الأسطورة إبراهيم دياز أسطورة ريال مدريد من أجل تمثيل المنتخب المغربي. وكما تعلمون فأمير دولة قطر قام بتشجيع المنتخب المغربي وما زال يفعل ذلك، واليوم يقول ولله الحمد بأن المنتخب المغربي لديه لاعبين جدد كبيرين جدا ولاعبون يستطيعوا أن ينشئون الفارق في هذا المنتخب. وبهذا الصدد يرى مراقبون بأن أمير دولة قطر يدعم إبراهيم دياز من أجل تمثيل